هذا ما يهنيك في الحمان ومن الوقفة في الكوزينة، غير كان شي سندويشات يكونوا خفاف كيما هكا وانتي تفرحي وليداتك بهاد لي ساندويتش. تبعوا معايا الوصفة تاع الاخير، ما تنسونيش لايك واشتراك وتعليق. محفز كانت معكم ام محمد بنت سعيدة. الوصفة راني كتبتها لكم في الفيديو، ان شاء الله برك تعجبكم وتجربوا هاد الوصفة، هاد لي ساندويتش في الكوشة، ولا تقدروا حتى تطيبوهم في الطاجين. تبعوا معايا الوصفة حتى الآخر. غادي ندير هكا معجنات ولا سندويشات. هنا كنت درت كيسان حليب، كاس تاع ما، درت مغرف تاع خمارة، مغرف تاع سكر، ودرت كاس تاع فرينة. بعد اللي خمروا زدت لهم كما راكم تشوفوا نص كاس تاع زيت والملح. غادي نزيد الفرينة ونتحصل على عجينة تكون طرية. الحشو عندي هنا حبه بصل، عندي شويه تاع قشطه، غادي نقليهم مليح، من بعد نرابي عليهم الجزر كورجيت. دوك نوريهم لكم ونقلي مليح مليح وندير الحشو تاعنا. هنا غادي نرابي كما راكم تشوفوا زروديه، غادي نرابي ثاني حبه كابويه، ولا عندكم فلفله ولا ثاني تقدروا تزيدوها. هاي العجينه تاعي خلوها شغل شويه تلصق كيما هكا، غطوا عليها بصاشي بلاستيك وخلوها تخمر. هنا نروحوا للحشو. هنا اللي بعد اللي كانت هذيك الكفته تاعي الدباء هكا فتتها ودرت البصل، دوك نزيد الخضره. هنا زدت زروديه وزدت حبه كورجات، كلشي رابيته كيما هكا، نخليهم مليح، من بعد نزيد الملح، فلفل اسود، ونخليهم يتقلوا مليح، ومن بعد نشوفوا واش نزيدو. حبه طماطم وزدت زيتون مقطع، وغادي نزيد، كنت غادي ندير الفرماج بصح كانت زروديه عاد ما طابتش، خلي من بعد نزيده قلع حتى هو غادي نكمله يتقلى. تاعي كيفاش هذيك الزروديه كي شغل دبالت وتعطيكم واحد البنه واحد الحلاوه ما شاء الله. هنا لي زيبيس درت شويه طرفه بودر ودرت ملح فلفل اسود، هذا ما درت، وكركم باش يعطيني هذاك اللون الشباب. شوف خلوها تنشف من هذاك الماء، تنشف مليح، وغادي نزيد لها الفرماج نخليها باش تجيني لاصوص تاعي معلكه وتجي شابه. ها خلي داك الفرماج يذوب ونولي لكم. هنا بعد لي ديك الحشو يكون برد وكاع، حنا كنت العجينه درتها هكا كويرات صغار كما راكم تشوفوا. بعد اللي كانت خمرت، هنا بغيت نديرها على شكل همبرجر هكا باش يجيني الشكل تاعها كيما الهمبرجر. تقدروا ديروا هذه الطريقه ولا تحلوها عادي كيما هكا، ديروا داك الحشو وديروا الفرماج ديروا اي نوع تاع فرماج يكون عندكم. انا درت هاد الغرفيه كيما هكا، قلت لكم باش يجيني الشكل تاعها كيما الساندويتش تاع الهمبرجر. ولا كيما قلت لكم لكم الاختيار، تبغوا كيما قلت لكم غير تحطوها ديروها كيما السوفلي، ديروها هكا خبيزات، ديروها لكم الاختيار. المهم حاجه هكا خفيفه مع هاد السخانه اللي راها تقولوا نحوسوا نديروا اي، غير نسلكوا نقول لكم الصح والله لا غلبني الحمى، راني نحوس ندير اي حاجه اللي تهنيني. تسمى كيما هكا حليت هذيك العجينه تاعي بالوراق. ديروا الفرينه خاطش هذه العجينه تجي خفيفه وتجي شابه. هنا قلت لكم تاني كيما قلت لكم دروك تقدروا ديروها على شكل سوفلي تجي تاني شابه. ندير هنا الحشو، ولا بغيتوا ديروها مثلا على شكل ساندويتش همبرجر هكا في الكوشه تاني تقدروا ديروا الكفته هكا، تساووها تبلوها كاع وديروها خبيزات كيما وطيبوها تقلوها، من بعد ديروها بهذه الطريقه وديروا معاها الفرماج ثاني يجيك الشكل تاعها يجي شباب. هذاك الحشو يجيكم كيما نقولوا بزاف، يجيكم زاكي كي تزيدوا له زروديه وتزيدوا الخضره مع ديك. تقدروا ديروا بدون لحوم هكا سندويشات بدون لحوم تاني تجي شابه واقتصاديه. ولا يمتها كيما راكم تشوفوا ديك الزياده نقلعها
ونشكل هاد الخبيزات تاوعي. في هاد الدقيقة كنت شعلت الفرن تاعي، انا راني نطيب في الفرن تاع السعادة، شغل طيبو بلا ضربة واحدة. ما تضلوش كل ساعة طيبي وتعاودي درتهم كيما هكا في السني تاعي بعد اللي كملت قاع الحبات اللي عندي. طليتهم كيما هكا بالبيض، تقدروا بصفار البيض ولا حبة بيض كومبلي، ومن بعد درت لهم جنجلان، تقدروا ديروا تاني جنجلان ولا سانوج ولا، وديريهم يطيبوا يجوا هاد السندويشات ما شاء الله. ديروهم مع شاربات ولا جي ولا اللي عندكم. المهم غادي ندير لكم هاد الايام ان شاء الله، غادي ندير لكم تاع الوصفه تاع الشربات ثاني، تجي شابه وتقلع على العطش، تجي ما شاء الله، تجي كيما الشربات تاع بوفاريك. انا دائما معتمده هاد الوصفه ونخدمها. هنا هما الخبيزات تاوعي راهم طابو، راهم عاد حاميين. الفيديو هذاك سمحوا لي، التليفون شغل كان فيه ستوكاج بزاف، وكنت نلقى روحي نصور وانا مانيش نصور. كيما البديه تاني تاع العجينه تاني كنت نصور ولقيت روحي مانيش نصور. نتمنى برك تعذروني، وكتبت لكم الوصفه في البدايه تاع الفيديو، ان شاء الله تعجبكم وتسيوها. كانت معكم حلويات محمد بنت سعيدة. جربوا هذه الوصفة شابة وتهنيكم الوقفة في الكوزينة. هذه هي، شوفوا كيفاش طابوا وجو ما شاء الله. أنا كنت خدمت معاها، درت معاهم الشربات تاع الفريز، جات تانية روعة. واللي بغات أي وصفة تخلي لي في التعليقات، وإن شاء الله نلبي لكم كل طلباتكم إن شاء الله. هادو هما السندويشات اللي يهنوا كيما قلت لك ويشبعوا وليداتكم واقتصاديين تاني في نفس الوقت. قلت لكم تقدروا تديروهم بدون لحوم، ديروا غير هذوك الخضرة وديروه وتفرحوا به العائلة تاعكم.